شوف. الو مدام كوثري، كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله الحمد لله. وراه اخيرا وافقوا لنا على هذاك القرض. بقينا معاهم بزاف، داروا عليا l'enquête، سميت باك، سميت موك، فين كتسكن، شحال كتشد، الدراري، واش عندك شي واحد في عائلتك فكر في الانتحار، واش عمرك جحلتي في البحر. المهم واحد l'enquête ما فيه ما يتشاف. ايوا بزز توافقوا لنا على هذاك الكريدي، الحمد لله. لقيتيني نيت واقف حداهم، راه شاد النوبة باش ندخل انا عند المدير نشوفو يعطينا القرض ديالنا. اييه وياه. دابا فاش تلاقيت انا مع السمسار اش قال لي؟ قال لي l'appartement اللي غادي تاخذ راه فيها 40 متر، جوج بيوت وصاله وكابينه، داكشي ديال الرسوم المتحركة. ولكن تفاهمت انا ومرا قلنا ناخذ الكريدي ونسكنوها مدام. بصاري هادشي اللي كاين. الله يحفظك الله يحفظك مدام كوثر. شوفي تهلاي في راسك، والمهم سمحي لنا بزاف كنا كنبازطوك ديك الايامات، راه جاتني النوبة ياك، النوبة غادي ندخلوا دابا نشوفوا هاد القضية. وسلمي لي على مالين الدار. شكرا الله يحفظك. الو oui الحاجة، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير الله يحفظك، بارك الله فيك، كلشي بخير الله يعزك، بارك الله فيك. هو صافي راه قدينا الشغل، الامور راه مزيان، بالصحة والراحة. وسلمي ليا بزاف على الحاج، بزاف باقي فيه الزهايمر مسكين. شوفي راه سمعت واحد ال clinique كي installer يو les cartes mémoire في الدماغ باش ما يبقاش ينسى. سيري سيري على الله، سيري على الله. والمهم تهلاي في راسك وما تنسيناش في الزويته اللي قلتي ليا. لا شكرا الله يحفظك، بارك الله فيك. زيد اخي زيد زيد تفضل. تحياتي تحياتي سيد المدير، شكرا على المعاملة. يا بسم الله. لا ما كاين حتى شي مشكلة، ما تقولش هكاك استاذ. واحد سي واحد الكنعاني، ياك؟ قول لي سي واحد الكنعاني، عندك شي كانت؟ كانت ما كاين بالنظريات ديالو الفلسفة ديالو. كانت سيدي يقول استاذ راني سولتك على ال compte bancaire، غير غلب عليا شوية ديال ال français، قلت لك compte bancaire، ركز معايا شي شوية، نسى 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 القسم شي شوية نسى. اسمح لي ما ديش عليا، حنا مولين الفلسفة راه هكا كيتخلطوا لنا الامور، راه بحال الفول بحال الصفا، فول صفا. معليش معليش يا استاذ، معليش معليش، صافي سالينا صافي سالينا. نتوما ديال الفلسفة كون نهضر بزاف، انا راه عزيز عليا نهضر تكون قليله، ما عزيزش بنادم يبدا يخربق بزاف. نتوما راه فما صافي صافي. قلت لك اسيدي ال dossier ديالك راه في ال normal، كيبان ليا كامل مكمول، ال salaire ديالك في ال net normal مزيانه. ديك الشهادة ديال الاعقوديه اللي قلت لك جيب ليا راه ما جبتيهاش ليا. هاد الشهادة ديال الاعقوديه الا ممكن تشرحها ليا بالطريقة الطوطميه. شهادة الاعقوديه استاذ وحيد هي واحد الشهادة كيديرها البنك كضمانه باش ما تمشيش تعقدهم وتمشي للقبر وتسافر الى عالم البرزخ، نصيدو حنا نوليو نشوفو في القديد. بنك الشالوم هذا خاصنا نحطو جميع الضمانات للناس ديالنا ال clients اللي كيجيو ياخذوا الكريدي، فهمتي؟ برافو برافو عليكم. صراحة هاد الشهادة الاعقوديه اللي طلبتوا لي بها كتبين مدى الدقة والتميز والاحترافيه. فامتى نجي ناخذ القرض ديالي؟ يا استاذ يا استاذ ما تزربش وما تزربش، القرض غتاخذو اليوم قبل من غدا، غير هو راه خصك ضروري تسيني ليا على شي وريقات باش حنايا نكون عندنا الضمانات، فهمتيني؟ غتسيني ليا سيدي هادي وغتسيني ليا هذا، غتسينيو ليا هادشي كاملين وغتزيد تسيني ليا هنا عافاك. ايه الا جات على خاطركم اسيد المدير نقراو العقد باش هذا. ايه وحيث سوف نزيد عليك هنا، وحيث سوف تربح نقاطا هنا، مزيانه هاد النقطة. وكلما ربحت هنا وهنا وحيث سوف لن نتعاتق معك هنا. هذا هو العقد اللي غادي نسيني عليه انا ولا؟ وتعطى الله اش كدير استاذ؟ والله استاذ الا زعما لا حشومه، سيني ليا الوريقات باش نعطيك القرض ديالك. راه الا جا كل واحد يقرا العقد راه غادي نبقاو هنا، وسربي باش تاخذ القرض ديالك. عندك الحق، حنا المباركين غير اللي قبلتوا لينا هذا القرض هذا وتعطونا حتى حنايا باش نلقاو فين نسكنوا. واش يا استاذ دابا وليتي كتفهم، وما حدك غادي تخلص في الطريطات غتولي تفهم فوق الفهمه. دابا استاذ مبروك عليك، انت وليتي في عداد المقروضين. فين نسيني هنا؟ انا سيد المدير. ها الله يخليكم لينا. صوفيا حلي داك القفز وجيبي لي داك القرد. صافي صافي صافي، لا بلاش، القرد ديالو راه عندي. هاك ها القرد ديالك، بسم الله. ونزيدك واحد القضية، خذ معاه هاد البنانه.